يا جماعة أنا هرمون السعادة عندي ملوش علاقة بالخروجات. أنا أكتر حاجة بتساعدني هي إن أنا أجيب حاجة جديدة في مطبخي، وأنا النهاردة معايا في الشنطة دي كنز حاجات كان نفسي أجيبها من فترة كبيرة قوي، وأخيرا الحمد لله جبتها. تعالوا أفرجكم جبت إيه. شوفولي الجمال، شريحة خشب طبيعي 100%، تحس إن احنا قاطعينها من الغابة وجايين. بره بيحطوا عليها اسم براند ويبيعوها ب1,000,000 جنيه، بس أنا قفشتها بسعر حلو قوي. شكلها شيك وبيدي دفء كده للمكان، وبتنفع في كل حاجة تقريبا، صينية أو ديكور أو كاتنج بورد. بس استخدام الظهر بتاعها للتقطيع، والوش خليه نضيف ورايق للتقديم وللديكورات، عشان نضرب عصفورين بحجر. تفاصيل الخشب الطبيعي دايما يا جماعة بتكسب في أي مكان. أما دي بقى فأنا مسمياها صينية الموفي نايت وسهرات التلفزيون. الخانات الطويلة دي بنملاها الشيبسي ومقرمشات، والمربعات الصغيرة دي المكسرات والشوكولاتات واللب وخلافه، وطبعا تنفع جدا جدا في الفطار. العروق الخشب اللي فيها الغامقة دي مخلياها شكلها شيك جدا بدل زحمة الأطباق الكتير، وشكلها يفتح النفس كمان، وبأقل تمن ممكن تجيبوه مقارنة بالمحلات. اما دي فصينية دوارة، كنت كل ما اشوفها مكان وعايزة اجيبها ابص على السعر ارجعها مكانها واطلع اجري. خشبها فاتح كده ونضيف، ملمسه ناعم، ودي بقى استخداماتها ياما ممكن اتكلم عنها في فيديو لوحده. بسعر خيالي. شوفولي بقى جمال البلانشة دي، شكلها انسيابي جدا، واليد بتاعتها طويلة ومريحة كده في الشيل. ودي بقى من القطع اللي بنشوف صورها على بنترست، عليها ميكس جبن او عنب وشوية مكسرات. شكلها بصراحة يفتح النفس. تنفع كمان قطاعة، بس زي ما قلت لكم خسارة تتبهدل بالسكينة. قولولي بقى انهي قطعة من القطع دول عجبتكم. والاجمل بصراحة بالنسبة لي ان هي مش بالاسعار الخيالية بتاعة المولات خالص، وتستاهل بصراحة كل مليم الدفع فيها. انا جايبة الحاجات دي من مكان سري، لو عايزيني اعترف لكم عليه اكتبولي في الكومنتات وهرد عليكم. وطبعا لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك وشير وفولو ليا، وشوفوا الاكونت بتاعي لو في حاجات ان شاء الله تعجبكم. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.